المشاهدون الأكارم، سعدتم أوقاتنا أينما كنتم بكل خير. نشرة الأخبار نقدمها لكم من تلفزيون دولة إريتريا، نستهلها كالعادة بأهم وأبرز العناوين. الوفد الإريتري يلتقي وزراء خارجية مصر والجزائر ونيكاراغوا وإيران وكوريا الشمالية. تقام مناسبة اليوم العالمي للسياحة فعاليات متنوعة. حل مشكلة مياه قرية عدنغوفون بسجريتي بكلفة بلغت 4.5 مليون ناوفا. لافروف يهدد الناتو والاتحاد الأوروبي بأن أي عدوان على روسيا سيقابل برد حاسم. فنزويلا تجري مناورات عسكرية وسط مخاوف من غزو أمريكي. وعشرات القتلى بحادث تدافع في الهند. أهلا بكم. التقى الوفد الإريتري رفيع المستوى برئاسة وزير الشؤون الخارجية السيد عثمان صالح وزراء خارجية مصر والجزائر وإيران ونيكاراغوا، بالإضافة إلى نائب وزير خارجية كوريا الشمالية وباب الفاتيكان في نيويورك في 27 من سبتمبر، تناول فيها تعزيز العلاقات والقضايا ذات الاهتمام المشترك. ولدى لقائه مع وزير الشؤون الخارجية المصري السيد بدر عبد العاطي، وبعد مناقشة العلاقات الثنائية وقضية السلام والأمن في منطقة البحر الأحمر، أكد الجانبان التزام الجانبين بمواصلة تطوير وتعميق العلاقات الأخوية بين البلدين وتعزيز التعاون الثنائي. وأكد الوزيران أن سيادة الدول وسلامة أراضيها من المبادئ الأساسية التي يجب احترامها. وبحث الوزير عثمان لدى لقائه نظيره الجزائري تطور العلاقات الأخوية التاريخية بين إريتريا والجزائر، وناقشا سبل تعزيز التعاون في المجالات المختلفة والشؤون ذات الاهتمام المشترك. وركز الطرفان على التطورات في منطقتي البحر الأحمر والقرن الأفريقي، مؤكدان على ضرورة احترام المعاهدات الدولية ومبادئ القانون الدولي. وبحث الوزير عثمان صالح ونظيره الإيراني عباس عراقجي تعزيز العلاقات الثنائية والتعاون في مختلف المجالات والشؤون ذات الاهتمام المشترك. كما التقى الوفد رفيع المستوى برئاسة الوزير عثمان صالح وزير خارجية نيكاراغوا دانيس مونكادا ونائب وزير خارجية كوريا الشمالية كيم سون جيونغ ورئيس ساقفة الفاتيكان البابا بول ريتشارد كالاغر لمناقشة تطوير العلاقات الثنائية. نظم صباح اليوم سباق الركض الجماعي بشوارع العاصمة أسمرة بمناسبة اليوم العالمي للسياحة، والذي يصادف 27 من سبتمبر. شارك في السباق الذي نظمته جمعية مقدمي المرافق الخدمية سكان مديريات العاصمة أسمرة 13 وكذلك الرياضيون. في غضون ذلك تم تكريم المؤسسات التي ساهمت في إحياء الفعاليات، والتي يرتدي موظفيها أزياء ثقافية للاحتفال بيوم السياحة في الفترة من 26 إلى 29 من سبتمبر وفق وكالة الأنباء الإريتريا إيرينا. كما قامت النساء الحرفيات المنضويات تحت مظلة الاتحاد الوطني للمرأة الإريتريا بعرض وبيع منتجاتهن اليدوية التذكارية أمام مبنى وزارة التعليم. كما نظمت جمعية المرافق الخدمية معرضا يحتوي على حوالي 180 لوحة تعكس جمال وخصوصية المباني والأديرة، بالإضافة إلى بازار وأزياء تقليدية تعكس التنوع والتناغم الثقافي، ومعرض وبيع الكتب وخدمات أخرى. يختتم يوم السياحة العالمي بعد الظهر يوم غد الاثنين 29 من سبتمبر الجاري بتكريم الفائزين في المسابقات المختلفة التي نظمت بهذه المناسبة. تم افتتاح مشروع مياه الشرب بقيمة 4.5 مليون نغفة في قرية عدنغوفون بمديرية سجنيتي. يتضمن المشروع الذي يتم تنسيقه بمشاركة الأهالي مضخة تعمل بالطاقة الشمسية، و6 محطات توزيع و4 محطات تخزين، وأيضا 4 كيلومترات من الأنابيب، بالإضافة إلى بئر واحد. وأوضح سكرتير اللجنة التي أشرفت على العمل السيد الأزهر دبساهي أن المشروع أخذ في الاعتبار المدارس الموجودة في الضاحية، وتم إصدار اللوائح الخاصة بإقامتها واستخدامها.
وشكر مدير إدارة ضاحية دقرة لي بدوره إدارة مديرية سجنيتي وخبراء الموارد المائية في إدارة الإقليم الجنوبي على مساهمتهم في تسريع إنجاز المشروع. وهنأ مدير مديرية سجنيتي السيد عبد القادر حاج على المواطنين على حصولهم على مياه شرب نظيفة، وحثهم على الاهتمام بالمشروع حتى يكون مستداما. نظم فرع كونفدرالية العمال بإقليم عنسبة تدريبا للموظفين القادمين من مديريتي كرم وعلا برعد في الفترة من 23 وحتى 25 من سبتمبر في مدينة كرم، بهدف رفع مستوى المعرفة والوعي الإداري والعملي لدى الموظفين. تناول التدريب الذي قدمه مسؤول العلاقات الخارجية في الكونفدرالية السيد أبراهام برخت تاريخ الحركة العمالية وتأسيس الكونفدرالية وتعزيز تنظيم الموظفين وتنظيم وهيكل الكونفدرالية وسلامة الموظفين وصحتهم وإدارة الوقت والإدارة والقيادة الفعالة وأهمية العمل المخطط له. ألقى رئيس قسم الشباب في الكونفدرالية السيد كبرو متخلي محاضرة حول دور العاملين مع الشباب والمسؤوليات المرحلية للشباب. من جانبهم أوصى المتدربون باستمرار مثل هذه التدريبات لما لها من فوائد عملية وتدريب القيادات التنظيمية المنتخبة وإجراء حملات ومحاضرات لتعزيز التنظيم النقابي بين العمال. وذكر مسؤول فرع الكونفدرالية بإقليم عنسبة السيد آتو برهان قبرات أن التدريب هو استمرار لأنشطة بناء القدرات في الكونفدرالية، موصيا المتدربين بضرورة بذل جهد كبير لنقل المعرفة التي يكتسبوها إلى أعضائهم. تم افتتاح غرفة انتظار حوامل جديدة للأمومة تم بناؤها بالتعاون بين لجنة الصحة ووزارة الصحة يوم 25 من سبتمبر في مركز قحية الصحي في مدينة عدغية. تحتوي قاعة انتظار الحوامل المكونة من غرفتين والتي بدأت بالفعل في الخدمة على 20 سريرا. وأشار مسؤول الخدمات الصحية بالمديرية السيد ولد أب قبرز قابهير إلى أن تنظيم قاعة انتظار الولادة هو جزء منها، وشكر الأهالي على مساهمتهم، وأن وزارة الصحة تعمل على ضمان رعاية آمنة قبل الولادة وبعدها. وذكر مدير مديرية عدغية السيد هبتاي تسفازقي أن مسؤولية ضمان استدامة المؤسسة تقع على عاتق الجميع. مشاهدينا، كانت هذه حصيلة الأنباء المحلية. فاصل ومن ثم نعود لمتابعة الأنباء على الصعيد العالمي. أهلا بكم على الصعيد العالمي. في خطابه أمام قادة العالم في الجمعية العامة للأمم المتحدة، حدد وزير الخارجية الروسي سيرجي لافروف حلف الشمال الأطلسي الناتو والاتحاد الأوروبي، مؤكدا أن موسكو لا تنوي مهاجمة أوروبا، لكن أي عدوان ضدها سيقابل برد حاسم. وجاءت كلمة لافروف في وقت اتهمت فيه بولندا واستونيا روسيا بانتهاك مجالهما الجوي بشكل متعمد واستفزازي بهدف زعزعة استقرار الناتو، مما أثار قلقا من احتمال توسع رقعة الصراع. مع ذلك نفت موسكو أن تكون طائراتها قد دخلت المجال الجوي الأستوني، وأكدت أنها لم تستهدف بولندا، بينما أشارت بيلاروسيا حليفة روسيا إلى أن التشويش الأوكراني هو ما تسبب بخروج الطائرات عن مسارها. وتابع بأن بلاده لا تزال منفتحة على المفاوضات مع أوكرانيا ومستعدة لمناقشة ضماناتها، لكنه ادعى أن كييف غير مستعدة للتفاوض، وأثنى على ما وصفه بالرغبة الأمريكية الحقيقية لإيجاد حل لهذه القضية. أجرت فنزويلا مناورات عسكرية بعد نشر الولايات المتحدة سفنا حربية قبالة سواحلها، ما أثار مخاوف كاراكاس من غزو محتمل. وأرسلت واشنطن سفنا إلى منطقة البحر الكاريبي بزعم مكافحة تهريب المخدرات، مستهدفة 3 قوارب على الأقل خلال الأسابيع الأخيرة، وتقول إنها محملة بالمخدرات من فنزويلا، ما أسفر عن مقتل 14 شخصا. وتزامنت التدريبات التي أجرت في ولاية فالكون الشمالية الغربية وولاية سوكر الشمالية الشرقية مع تدريبات أمرت بها الحكومة للتعامل مع الكوارث الطبيعية.
وتضمن التدريب إطلاق مدافع في البحر وإنزال مركبات برمائية من قارب وتوجهها إلى الشواطئ. كما نقل شاحنات صواريخ بيتشورا الروسية الصنع مضادة للطائرات إلى المنطقة. قتل 39 شخصا على الأقل في حادث تدافع وقع جنوب الهند خلال تجمع انتخابي لنجم السينما الذي انتقل إلى العمل السياسي جوزيف فيجاي حسب ما أفاد مسؤول محلي. وقال وزير الصحة في ولاية تاميل نادو لوكالة أسوشيتد بريس إن الضحايا توفوا قبل وصولهم إلى المستشفى، مضيفا أن المصابين وعددهم يزيد على 50 في حالة مستقرة. وكان فيجاي يخاطب الحاضرين خلال تجمع في إقليم كارور حين عمت الفوضى وأجبرته على وقف إلقاء خطابه. وذكر مسؤول كبير بالشرطة الهندية أن الشرطة رفعت قضية جنائية ضد قادة حزب سياسي يتزعمه الممثل الشهير فيجاي، وذلك بعد حادث التدافع. دشنت السلطات الصينية ما تقول إنه أعلى جسر في العالم بارتفاع 625 مترا فوق واد بمقاطعة غوتشيو الجبلية جنوب البلاد، على ما ذكرته وسائل إعلام رسمية. وأفادت وكالة أنباء الصين الجديدة شينخوا الرسمية أن جسر هو كيانغ جراند كانيون يتفوق على جسر بيبانغيانغ الذي يرتفع 565 مترا فوق الوادي نفسه على بعد نحو 100 كيلومتر بالمقاطعة عينها. وبدأت المركبات السير على الجسر الرئيسي الذي يبلغ طوله 2420 مترا والمدعوم بدعائم ترتفع إلى السحاب وفق صور ملتقطة بواسطة مسيرات عرضها التلفزيون الرسمي. وأعرب مهندسون ومسؤولون محليون ومتفرجون شاركوا في التدشين لوسائل الإعلام عن فرحتهم بالمعلم الجديد الذي استمر إنشاؤه 3 سنوات. مشاهدينا، ختاما لنشرة هذا المساء إليكم أبرز ما جاء فيها. الوفد الإريتري يلتقي وزراء خارجية مصر والجزائر ونيكاراغوا وإيران وكوريا الشمالية. تقام بمناسبة اليوم العالمي للسياحة فعاليات متنوعة. حل مشكلة مياه قرية عدنقفون بسجنيتي بكلفة بلغت 4.5 ملايين ناف. لافروف يهدد الناتو والاتحاد الأوروبي بأن أي عدوان على روسيا سيقابل برد حاسم. فنزويلا تجري مناورات عسكرية وسط مخاوف من غزو أمريكي. وعشرات القتلى بحادث تدافع في الهند. هكذا مشاهدينا الأكارم نكون قد وصلنا وإياكم إلى نهاية نشرة هذا المساء. هذه تحيات وتحيات الفريق العامل، والسلام عليكم ورحمة الله.